Mes chers élèves, bonjour. J'espère que vous allez bien. Dans la vidéo d'aujourd'hui, on va faire la suite de la séquence 5. Séquence 5, produire un fait divers. Oral, raconter oralement un fait divers à partir de titres et de chapeaux. نحكيو يعني شفويا واحد الحدث أبارتيغ يعني انطلاقا من العنوان وكذلك من شابو ديال هذاك الفي ديفير. J'observe et je comprends. ألاحظ وأفهم. Situation عندنا وضعية en choisissant le titre et le chapeau d'un fait divers réel figurant dans la liste suivante. Tu imagines et tu présentes la suite de l'article à tes camarades. فالمطلوب منا هو اننا غادي نختاروا واحد التيتر وواحد الشابو ديال واحد الفي ديفير. فعندنا هنايا 4. اذا ما عليكم الا غتختاروا واحد الواحد اللي غتخدموا عليه. شنو معطي لينا هنايا؟ معطينينا العنوان، معطينا لو شابو، كذلك هنا العنوان شابو. فقط العنوان الشابو مطلوب منا اننا نديروا لا سويت. لا سويت شنو تيكون فيها؟ تيكون فيها النص. يعني هنا تيكون فقط عنوان، هنايا لو شابو اللي تيريزومي لينا هذاك الموضوع. سويت غتكون عباره عن تكست اللي هو تيكمل لينا هاد الفي ديفير ديالنا. كيفاش غادي نخدموا هذاك النص؟ تيكون يعني خصنا نتحلوا فيه، تنعطيو فيه بليس دي انفورماسيون، يعني تنكونوا مدقين، تنشرحوا اكثر، تنفسروا اكثر هذاك لو شابو اللي عندنا. هذا ريزومي، يعني تيكون بحال واحد الريزومي، ولكن في النص تنحاولوا اننا نعطيو معلومات اكثر فاش في النص. اذا غادي نشوفوا الاولاني. 3 morts et 19 blessés dans un accident de la route à Figuig. Un accident de la route qui s'est produit dans la soirée de samedi dans la province de Figuig a fait 3 morts et 19 blessés. 3 personnes ont été tuées et 19 autres blessés dans un accident de la route survenu samedi soir près de la commune de Bouchaouen. Apprenant auprès des autorités locales de la province de Figuig. L'accident s'est produit lorsqu'un camion qui transportait les victimes de retour d'un marché hebdomadaire s'est renversé à 15 km de la commune de Bouchaouen, précisant de même source. Les autorités locales et la gendarmerie royale sont intervenues pour transférer les blessés vers le centre hospitalier de Talsint pour recevoir les premiers secours avant de les évacuer vers l'hôpital provincial de Figuig. Les autorités compétentes ont ouvert une enquête en vue de déterminer les circonstances de ce drame et établir les responsabilités. الشرح ديال هذا النص هذا وهو كالتالي: لقي 3 أشخاص مصرعهم وأصيب 19 آخرون في حادث سير وقع مساء الأمس قرب بلدة بوشاون، وفق ما علمنا من السلطات المحلية بولاية فيغيغ. ووقع الحادث عندما انقلبت شاحنة كانت تقل ضحايا عائدين من السوق الأسبوعي على بعد 15 كيلومتر من بلدية بوشاون حسب المصدر نفسه. وتدخلت السلطة المحلية والدرك الملكي لنقل الجرحى إلى مستشفى تلسينت لتلقي الإسعافات الأولية قبل نقلهم إلى مستشفى مقاطعة فيغيغ. وقد فتحت الجهات المختصة تحقيقا للوقوف على ملابسات هذه المأساة وتحديد المسؤوليات. فهذا النص هذا يعني هو اللي نزلت لكم اللي تيهم هذا العنوان وكذلك هذا لو شابو. اذا غادي نحاول ننزل لكم واحد اخر مكتوب، ولكن نتوما غادي تصرفوا فيه. فانطلاقا من النص اللي قريت لكم، فحاولت انني نعمل هذا الجدول هذا اللي هو دائما من تيكون عندكم واحد الفي ديفير فتتحاولوا تجاوبوا على هاد لي كيسيون هادو: كي، من، كوا، ماذا، او، اين، كون، متى، بوركوا، لماذا وكومون، كيف. هاد الاسئله هادو هما اللي تيخصوا الفي ديفير. دائما من هاد لي كيسيون تنجاوبوا تناخذوا معلومات. فكي 19 ديال لي بليسي اي 3 مور، 19 بليسي اي 3 مور. كي ان اكسيدون دو لا روت، حادثه سير، او ا فيغيغ بمدينه فيغيغ. كون لا سواري دو سامدي، يعني مساء السبت. Pourquoi le conducteur s'est endormi en conduisant? Comment le car s'est renversé plusieurs fois?
نفس الموضوع ولكن هذا السوجي اللي هو منقول ومختصر. La soirée de samedi a connu un grave accident de la route dans la sortie de la ville de Figuig. Le conducteur s'est endormi en conduit, ce qui a causé le renversement de car plusieurs fois avant de s'arrêter. L'accident a fait 3 morts et 19 blessés. Plusieurs ambulances se sont chargées d'apporter les blessés vers les hôpitaux de la région tandis que les morts sont en Paris. Une débutée marocaine se fait dérober 10 000 euros de bijoux. Elle s'est rendue compte de la disparition de ses bijoux quand le bagagiste de l'hôtel Claridge sur le Champs-Élysées, Paris, lui a amené sa valise. شرح العنوان وكذلك لو شابو. بالنسبة للعنوان باريس، نائب مغربي سرق مجوهرات قيمتها 10,000 يورو. Elle s'est rendue compte كذلك عندنا أدركت أن مجوهراتها قد اختفت عندما أحضر لها حامل فندق كلاريج في شانزليزي باريس حقيبتها. يعني عرفت بلي أنها تسرقوا لها المجوهرات ديالها الوقت اللي جاب لها الحامل ديال الأمتعة في الفندق ديال كلاريج الحقيبات ديالها. فهذا الموضوع هذا غادي نحاول أنني نعطيكم التكملة ديالو ولكن مخوذة من الانترنت يعني عبر هاد البوابات ديال جوجل. فانا حاولت انني نكمل لكم ولكن هذا ما تيمنعش انكم خاصكم تعتمدوا على انفسكم. فبالنسبه للتكمله غتكون على كالاتي. فعندنا هنايا العنوان تيتبعوا لو شابو، خصنا نكملوا كذلك بالنص. النص اللي هو تيفصل لنا وتعطينا لي ديتاي، يعني تيديتاي لينا هاد لو شابو ديالنا. فغادي ننزلوا كذلك لو تكست. Elle estime son préjudice à près de 10 000 euros. Un député marocain âgé de 44 ans, en voyage à Paris, s'est fait délester de ses bijoux, rapporte ce vendredi Le Parisien. Le butin est conséquent, un pendentif or et émeraude représentant une main de Fatma, plusieurs paires de boucles d'oreilles en or, des bracelets, une gourmette, une chaîne Cartier. Selon le journal, la victime qui descendait à l'hôtel Claridge aux Champs-Élysées à Paris s'est aperçue de la disparition de ses bijoux après que le bagagiste lui a amené sa valise. Je n'avais pas mis le cadenas, a-t-elle détaillé. N'importe qui pouvait l'ouvrir. Le bagagiste va être convoqué par la police. Néanmoins, le vol aurait pu également avoir été commis à la douane au Maroc ou en France. L'enquête a été confiée au commissariat. فهذا بالنسبة للتيتر وكذلك بالنسبة للشابو ديال باري. une débutée marocaine se fait dérober 10 000 euros de bijoux. يعني هذا ما غاديش نعاود نقراه بحكم انني مريضة بزاف، ففقط غنحاول انني نخلي لكم لا فيديو دوز من اجل انكم تمكنوا من النقل. بالنسبة لهذا العنوان هذا باري اون ديبوتي ماروكان سو في ديروبي 10 000 اورو دو بيجو. كذلك لهذا لو شابو هذا بالنسبة للنص اللي قريت لكم فتيكون اسفل منه. يعني الا خديتوا لو شوا انكم تاخذوا هذا فتكتبوا النص اللي كتبت عليكم. كذلك الا خديتوا هذا العنوان مع هذا لو شابو تكتبوا هذا النص هذا اللي قريت عليكم. الشرح ديالو هو كالاتي. بالنسبة لهنايا Elle s'est rendue compte de la disparition de ses bijoux فأدركت أن مجوهراتها قد اختفت عندما أحضر لها الحامل في فندق كلاريج في شانزليزيه بباريس حقيبتها. يعني حتى لهنا
بالنسبه للتكمله، هو النص اللي عطيتكم بالنسبه للشرح ديالو هو ان تقدر خسارتها بحوالي 10,000 يورو. ذكرت صحيفة لوبارديزيان يوم الجمعة أن نائبة مغربية تبلغ من العمر 44 عاما كانت في رحلة إلى باريس قد نزعت مجوهراتها الغنيمة كثيرة، وهي قلادة من الذهب والزمرد تمثل يد فاطمة وعدة أزواج من الأقراط الذهبية والأساور وسلسلة كبح وسلسلة كارتيه. في الضحية التي كانت تقيم في فندق كلاريج في شانزليزيه يعني الدائرة 8 في باريس أن مجوهراتها قد اختفت بعد أن أحضر لها الحامل ديال الحقيبة وأوضحت أن لم تضع القفل يمكن لأي شخص فتحه. استدعى الشرطة الحمال، ومع ذلك يمكن أن تكون السرقة قد ارتكبت أيضا في الجمارك في المغرب أو فرنسا، وأوكل التحقيق إلى مركز الشرطة. بحال هذا النص الأول يعني غادي تكتبوا كي كوا او كون بوركوا اي كومون، وكذلك غتخرجوا كي يعني الشخصيات اللي كاينين تما. كاينه فاطمه. كوا شنو وقع عليها؟ كانت عندها تما يعني عندنا هنايا هو ديروبي 10,000 اورو دو بيجو، يعني تسرق ليها عشرات ديال الالاف ديال لي زورو ديال لي بيجو. كذلك شنو عندنا المكان فين كانت فاطمه. راه حطيت لكم النص، فكيف ما قلت لكم انكم ضروري انكم تجاوبوا على هذه الاسئله. غتنزلوا هذه الاسئله كي كوا او كون بوركوا اي كومون وغتحاولوا تنزلوهم. فبالنسبه للمواضيع حاولت انني ننزل لكم وغنحاول انني ننزل لكم حتى الثاني كوم كوا انكم فقط تعمروا هذه الخانات ويكون عندكم الموضوع جاهز. غادي نفوتو ديريكتومون يعني العنوان لو تيتر الثالث وكذلك لو شابو الثالث باش نعطيو له واحد النص وكذلك نجاوبوا على الاسئله ديالنا. فهذا هو الفيديفا. فدائما تطرحوا هاد لي كيستيون هادو كي كوا او كون بوركوا اي كومون. الا وصلتوا انكم تجاوبوا على هاد الاسئله اذا راكم انكم تمكنتوا من هذا الدرس هذا. عندنا داخله ديمونتالمون par la gendarmerie d'un chantier clandestin de fabrication de barques. Les éléments de la gendarmerie royale de Dakhla ont réussi mardi à démanteler un chantier clandestin de fabrication de barques artisanales, probablement destinées à des activités prohibées. Nas numéro 3, le titre numéro 3 et le chapeau numéro 3. Un avion de la gendarmerie royale en mission de surveillance aérienne a localisé à 50 km au nord-est de Dakhla un chantier de fabrication illicite de barques. Dépêchée sur les lieux, une patrouille a constaté in situ des travaux de construction d'embarcations artisanales, probablement destinées à des activités prohibées, a indiqué la gendarmerie royale dans un communiqué. Dépêchée sur les lieux, une patrouille a constaté un site de travaux de construction embarcations artisanales, probablement destinées à des activités prohibées, a indiqué la gendarmerie royale dans un communiqué. Une enquête est ouverte sous la supervision de paquets compétents pour l'identification et l'interpellation de toutes les personnes impliquées dans l'installation de sous-chantiers clandestins et le démantèlement de réseaux correspondants, a ajouté la même source. نحاولوا نشرحوا هاد الشابو هذا les éléments de gendarmerie royale ainsi de suite. يعني نجحت عناصر الدرك الملكي بالداخلة يوم الثلاثاء في تفكيك موقع سري لبناء زوارق حرفية ربما كان مخصصا لأنشطة محظورة. فهذا هو الشرح ديال هاد لو شابو هذا. بالنسبة للنص اللي مليت عليكم فالجواب ديالو ولا الشرح ديالو كالآتي: طائرة من الدرك الملكي في مهمة استطلاع جوي على بعد 50 كيلومتر شمالا شرق مدينة الدخلة، وهي موقع لتصنيع القوارب بشكل غير مشروع. وقال الدرك الملكي في بيان أن دورية
أرسلت إلى مكان الحادث. شاهدت أعمال بناء في الموقع لقوارب مصنوعة يدويا ربما كانت مخصصة لأنشطة محظورة. وأضاف المصدر نفسه أنه تم فتح تحقيق بإشراف النيابة العامة المختصة لتحديد واعتقال جميع المتورطين في إنشاء موقع العمل السري هذا وتفكيك الشبكة المقابلة. فكان هذا هو النص ديالنا. كذلك مطلوب منكم أنكم تعملوا الجدول اللي عطيت لكم في حالاش في النموذج الاول اللي جاوبت لكم على 3 مور اي 19 بليسي دون ان اكسيدون دو لا روت افيديغ. كذلك خصكم تعملوا الجدول. اذا عندنا هذا هو اخر عنوان وكذلك اخر شابو. فبالنسبه لهذا العنوان هذا وهذا الشابو هذا فغادي ننزل لكم لو تكست ديالو، بصح ما قدرتش انني نكمل لكم القراءه بحكم انني مروحه مريضه بزاف. فغادي نحاول انني ننزل لكم فقط نتوما يعني باش تكتبوا وكذلك باش تعملوا الجدول. فهذا هو لو شابو، هذا هو البدايه ديال لو تكست. بالنسبه لا سويت غادي ننزلها لكم، غادي نحاول انني ننزلها لكم. ففريمون ما قدرتش انني نكمل لكم القراءه وما قدرتش انني نعمل لكم الجداول كاملين. تنتاسف لانني مريضه بزاف، فهذا علاش. فبالنسبه لو شابو نقلو هذا كذلك تابعوه بهذا البدايه ديال لو تكست ديالكم. غادي نعطيكم لا سويت. كذلك غادي تكملوا من بعد ما نقلتوا هاد لا بروميير بارتي تكملوا بهاد لا دوزيام بارتي. بقات لكم فقط فقره اخيره وانكم غادي تنتهيوا من نقل هاد التكست هذا. فتنحاول انني نتكلم ونخلي الفيديو دايز باش تمكنوا انكم من نقل. كان هذه هي لا ديرنيير بارتي اللي بقات لكم في هذا النص هذا باش تنقلوها. تو سامبلومون انكم تنقلوا الوقت اللي غتبغيو تحضروا الموضوع ديالكم في هذا الفيديو. فتتاخذوا هذاك العنوان اللي اختاريتو من هاد الربعه اللي منزل لكم في لاباج 76. تتختاروا واحد الموضوع، اما غتتكلموا على الاولاني وبيان الثاني ولا بيان الثالث وبيان الرابع. فلكم لو شوا انكم تختاروا الموضوع اللي يجيكم نتوما سهل. مني غتاخذوه غتنقلوا هذاك العنوان، كذلك تنقلوا لو شابو اللي تحت منه. من بعد غيجي دور انكم تنقلوا النص. فنزل لكم انا 4 النصوص ديال 4 ديال هاد اللي تخلي عندكم. فاختاروا اي واحد بغيتو تخدموا. بالنسبه للاولاني عملت له جدول، بالنسبه للثالث 3 ديال الاخرين ما عملت لهمش جدول، ولكن النصوص مشروحين حطيتهم لكم. فقط هذا الاخراني هذا ما توصلش انني نشرح لكم كامل. فهذا مكان غادي نحاول باش نشوف معكم لا باج 77. Tita, je lis la situation présentée. Je choisis un titre et un chapeau et je relève les principales informations qui y figurent. بمعنى أنني j'ai lu les situations. هادو هما les situations. عندكم 4 situations. je choisis un titre. تختار منهم واحد التيتر وكذلك واحد شابو وتخدم عليهم. تستخرج منهم les informations principales، يعني المعلومات الأساسية. المعلومات الأساسية باش نستخرجوهم كيف ما سبقت وشرحت وعاود تنأكد لكم عليهم هو أنكم les informations principales هما اللي تيجاوبوا لنا على هاد لي كيستيون هادو. فهذا هو الفيديفا، يعني هاد الشيء اللي تنشرح لكم فيه دابا على حساب لا بروميير question. J'ai lu la situation présentée, je choisis un titre et un chapeau et je relève les principales informations qui y figurent، يعني المكونة لها. فكذلك غنمشيو لبتيت B. Je présente le fait divers à partir du titre et du chapeau choisi. غنقدموا واحد الفي ديفير، واحد الحدث انطلاقا من هذا العنوان ومن هذا الشابو اللي اختارينا. فتو سامبلومون هذاك الشيء اللي عملت معكم وهذاك النص اللي حطيت لكم راه هو الفي ديفير. فقط انكم خصكم تعرفوا تجاوبوا على الاسئله الوقت اللي تكونوا في القسم. باش غنجاوب على الاسئله هذوك الكيستيون اللي طرحت عليكم هما نفسهم اللي غتطرحوهم على باقي النصوص الاولى، باقي العناوين وباقي لي شابو اللي عندكم. فقط الا توصلتوا انكم تجاوبوا عليهم راكم عملتوا ما يكفي. في يعني تخرجوا لي برينسيبال انفورماسيون كي فيغور هذاك لو شابو وكذلك هذاك العنوان اللي نتوما على خدم العمل فيه. Je retiens, pour élaborer
et présenter un fait divers je dois respecter. يعني من أجل أنني نعمل واحد وتنقدم واحد الفي ديفير مطلوب مني أنني نحترم. ماذا خصني نحترم؟ لا ميز اون سيتوياسيون، تيتر، لارتيكل سينيي، لا دات، بونكتويي. يعني هاد النقاط هادو اللي خصك عندنا 3 ديال النقاط اللي خصنا نحترمهم. اولا لا ميز اون سيتوياسيون. لا ميز اون سيتوياسيون هو انك تعرف تختار التيتر، لارتيكل سينيي، لا دات. لارتيكل سينيي هو اللي غادي نرجع باش نوريكم فين هو. ارتيكل سينيي، لا دات، بونكتويي. في هاد النص هذا تنقولوا لارتيكل سينيي هنايا، دات دو باريسيون هي هادي. هنا باش نقولوا بلي راه هنايا لا سيناتور، هنا تنقولوا بلي راه سيني ولا نون سيني. هنا سيني، هنا لا دات دو باريسيون. يعني العناصر خصنا نعرفوا نستخرجوا المعلومات من كل في ديفير. لا كونستركسيون دو تكست، كذلك البنيه ديال واحد النص. سيركونستانس اكسبليكاسيون، يعني كذلك خصنا نعرفوا نستخرجوا هذوك الظروف وكذلك لي زيكسبليكاسيون شروحات. لا ميز اون تكست، لو طون امبلويي، ليكسيك، لورتوغراف. خصنا نردوا البال لو طون امبلويي. فديجا قريتو في هذا النص ديال في ديفير، يعني تنستعملوه فاش في لو باسي، تنستعملو فيه لو باسي كومبوزي، تنستعملو فيه لامبارفي، تنستعملو فيه كالكو فوا لو بريزون. يعني تنحترمو هذاك لو طون امبلويي. ليكسيك هذوك لي تيرم كذلك تعرفوهم، و لورتوغراف يعني باش نيفيتيو الاخطاء الكتابيه. Je m'exerce. A. Avec quelques élèves de ma classe, nous allons choisir les éléments qui correspondent au personnage, à l'événement, au lieu, au résultat. Formuler les phrases du fait divers qui sera présenté devant les autres apprenants. يعني مع الأصدقاء ديالي في القسم غادي نختاروا واحد العناصر كي كوريسبون او بيرسوناج، يعني تتعلق لينا اما بواحد الشخصيات ولا بواحد الحدث ولا بواحد المكان ولا بواحد النتيجه. puis nous allons formuler des phrases، ومن تما خصنا نركبوا جمل دو في ديفير على حساب هذا الحدث هذا. يعني خصنا نركبوا، عطاونا هنايا باش كيفاش نكون واحد الفي ديفير. شوف تنختاروا بعد الموضوع اللي غنتكلموا فيه وتنعطيو formuler les phrases de fi divers. يعني تنكولوا هذوك الجمل اللي غادي نقولوا في هذاك الفي ديفير qui sera présenté devant les autres apprenants. يعني اللي غادي نقدموها قبالة الرفقاء ديالنا اللي معنا في القسم. فاعطيتكم يعني الطريقه كيفاش ب à partir des titres et des chapeaux proposés. يعني انطلاقا من هاد العناوين اللي شفت معكم وكذلك les chapeaux، j'essaie d'imaginer des informations adéquates. يعني نحاول أنني نتوسع ولا نتخيل des informations معلومات adéquates يكونوا هكا جايين للحقيقة ديال الواقع، qui est correspondant au lieu, date, événement, cause. يعني اللي بهاد المعلومات هادو اللي غادي ندرج في هاد الفي ديفير يكون محدد فيهم لو ليو، المكان، لا دات، التوقيت، لي زيفينمون، الاحداث، لا كوز، النتيجه. فهادو هما الحويجات اللي مطلوبين مني باش يكون عندي واحد الفي ديفير اللي هو ناجح ومزيان. Et enfin, mes chers élèves, n'oubliez pas, avant de quitter ma vidéo, de vous abonner sur ma chaîne YouTube. Bonne chance, bon courage et bonne santé à tout le monde. À la prochaine vidéo. لا تنسوا الاشتراك في القناة وكذلك الضغط على زر لايك وزر الجرس ليصلكم مني كل جديد. بالتوفيق للجميع، في أمان الله وحفظه.